السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. Bon البنات، الوصفة تاعنا تاع اليوم اللي هي تنفع ان شاء الله رمضان، ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والستر ديما، كيفاه نقول لكم، وطولة العمر والهنا وراحة البال. اليوم البنات الوصفة اللي هي عجينه تاع les cornets، وتنفع les salés هكا اللي بغا يدير بها هكا اي مملحات كانوا les chaussons ولا تاع les cigares، ولا انا beaucoup plus نخدم بها les cornets. البنات هنا عندي درت لكم بالكاس، درت 4 كيسان كما كنتو تشوفوا تاع فرينه، اللي هي هذيك الفرينة السيم اللي وريتها لكم، تقريبا واحد 750 غرام هكا. ودرت هنا 6 مغارف تاع ماكله اللي ناكلو بها تاع الزيت، ودرت هنايا مغرف bien bombée تاع دهان. انا هنا عندي الدهان كان عندي غير فوق ال potager، c'est-à-dire راه طري بزاف بزاف. انت الا كنتي دايرتها في الفريجيدير ولا من الاحسن ذوبيها، كيما حنا نقولوا ذوبي quantité، عينك ميزانك، ومن بعدها من تذوب دي فيها واحد زوج مغارف مسطحين، زوج مغارف مسطحين دايبين. اما اذا كان عندك كيما هكا ديري مغرف bombée هكا كيما كنتي تشوفي في اللي حطيتها انا. وبعد حكمي المغرف تاع القهوة تاعنا العادية، ديري ملعقة تاع فرفره اللي هي خميره الحلويات، وملعقه تاع ملح، وملعقه تاع سكر. لحد هنا كلش راه واضح. والفرينه راني عبرت لكم بالكيسان. بغيتي تجربي الوصفة غير بزوج كيسان فرينه، جربي الوصفة غير بزوج كيسان فرينه حبيبتي. ديري فيها غير 3 مغارف زيت ونص مغرف سكر، نص مغرف ملح، نص مغرف خميره الحلويات. انا هنا درت 4 كيسان، ضاعفت كيما حنا نقولوا. قولوا لي ندير نص مغرف، درت مغرف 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 من ملح وسكر و ملح وسكر وفرفاره اللي هي حنا نقولها فرفاره جهة الغرب اللي هي خميره الحلويات. ودرت 6 مغارف تاع زيت في 4 كيسان ما في 4 كيسان فرينه عفوا. وحكمت هنايا قعدت نبسس فيها غاية كما راكم تشوفوا فيها حتى تروح la couleur تاعها شغل تتغير la couleur تاع الفرينة، تروح صفرة. وكما حنا نقولوا داك الدهان وداك الزيت كاع بسست به ديك الفرينة. من بعدها هنا خلاص راني باغا نلم بالماء، زدت في مغرف تاع قهوة خميره العجين. انا عندي ديك الرقيقة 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 كاع ديك اللي رايحة رطبه، اللي عندها هذيك الخميره العجين تاع حبيبات ديريها avant كي قبل ما تبسي الفرينة تاعك، ديريها في شوية ما دافي باش تعطيك هذاك المفعول. انا نشري toujours هذيك الرقيقة الرطبة نديرها directement في الفرينة وتجيني غاية وكاع. ومن بعدها هنايا نقعد نلم بالماء تدريجيا البنات. انا ما نجمش نقول لكم بلي تخلي كاس، خاطر كاين الفرينة اللي تشرب كاين اللي ما تشربش. donc الفرينة اللي خدمت بها انا واللي بغيت تخدميها انت بها نتيا ماشي كيف كيف. هنا مهم لايمو العجينة لدرجة ماشي قاصحة قاصحة وماشي جارية جارية. من بعد حكميها هنا فوق le plan de travail تاعك وعجنيها شوية، عجنيها حتى اللي تولي رطبه كيما حنا نقولوا، ماشي عجين ماشي حتى لتم هكا كيما راكم تشوفوا فيا. من بعدها حكمي شوية تاع زيت هكا في يديك وديري لها هكا من فوق شوية زيت. حكمي sachet غطاء بلاستيكي عندك bassine ببلاحه، مهم حاجة اللي مداريت كيما حنا نقولوا تخلي فيها la pâte تاعك ت reposer شوية. انا حكمت كيس بلاستيكي عادي وغطيتها بها وخليتها ت reposer le temps اللي غسلت الماعن اللي كانوا قدامي. انا ما نبغيش ندخلكم وصفه في روتين، ما روتينات انا شوية ماشي صحاب انا وياهم، لاخاطرش حاجة باينة بلي غادي تغسلي الماعن ديري bassine تاع غوا، ديري bassine تاع تشلال، ترغوي تشلي وتحطي في ال passoire، هذه باينة. انا شوية ما عنديش فيهم هاد الصوالح. المهم البنات من بعد ما نقيت كما راكم تشوفوا هكا وغسلت كاع دوك المعينات اللي كانوا عندي، هي ريحت شوية. شوفوا كي ولات شوية طرية، ما خليتهاش تخمر ولا غير باش تريح. انا قسمتها على 4 كويرات parce que انا doublيت كما قلت لكم. هنايا هاد la quantité راني قلت لكم قريب كيلو، وريت لكم شحال بقى لي من القابسه تاع كيلو، بقات لي واحد نص سطر هكا، سما هادي 750 باش ديروا حسابكم. انا هنايا من نخدمهم commande وريت لكم هكا وليت ن doubler، ما نبغيش ندير ب quantité صغيرة هكا باش نرفد على روحي. المهم البنات ترشوا شوية تاع الفرينة وتحكموا الكويرات تاعكم تاع العجينة وتورقوها هكا على شكل مستطيل ولا مربع ولا، وتقلعي دوك الحواف ولا les côtés بالخدمي، وتروحي تحكمي الخدمي تاعك ديري شرائح هكا طوال تاع 1 سنتيم هكا ولا. وكاين اللي يبغي هاد la méthode اللي ندير فيها بالخدمي، c'est-à-dire باش ندير هادوك الشرائح، كاين اللي يبغي يديرها بالجراره تاع القريوش، après les cornets تاعك يجوك مشرشفين، بصح انا نبغيهم هكا simple. المهم رحت انايا درت كاع هاد المستطيل ولا عفوا سمحوا لي اللي راه عندي هكا شرائح، ومن بعد تقعدي تخدمي. هنايا نعطيكم نصيحة، انا متعوده نخدم ب les cornets تاعي، ما ندير لهم لا زيت لا دهانه فرينه لا والو، ما يلزقوش خاطر راني موالفه نخدم بهم. هنا نعطيكم نصيحة، كي تحكمي العجينة تاعك تقعدي تلوي في ال moule تاعك، ما تكسليش العجينة كيما تكون هكا مورقه، كيما حنا نقولوا الطول، كيما يكون داك الطول خليه داك هو، ما تكسليهاش شغل ما تجبديهاش. سمعتوني البنات؟ ولا كان الشريط ما قدكش عند وين يكمل، مانيش عارفه لو وريت لكم وحده ولا لا، وين يكمل زيدي لزقي خوه حداه وقعدي تدوري. و toujours وين نكملوا الشريط تاعنا ونضغطوا عليه شوية، تم هذيك الجهة اللي نحطوها فوق السنيوه اللي تدخل ال four. Bien sûr كي تكوني ديري في هاد la méthode سخني ال four تاعك، هنا ديري papier cuisson. وللامانة انا ما كانش عندي papier cuisson، كملي درت هذاك ال papier تاع كرواسون. شحال من خاطر نعطيكم هكا نصائح ولا بدائل ولا خاصة للاقتصاد، كي تشري الكرواسون ولا تشري هذاك الكعط تاعه نفضيه bien ودسيه، ما كان علاه تقيسيه، تسحقيه كيما هكا كي تطيحي en panne. من بعدها نحكمو le jaune d'œuf، درت فيه انايا قطرات تاع عطر الزبدة، انتي ديري فيه شوية تاع حليب، ديري فيه شوية تاع قهوة، لكن الاختيار. انايا هنايا قلعت غير ديك الزنخه ولا ديك الريحة تاع البيض بعطر الزبدة، ما بغيتش ندير حليب ولا قهوة، parce que لو كان ديري الحليب ولا قهوة يجوك bien dorés، يمدولك هذاك الاحمرار. Déjà ني حاطه الوصفة في la chaîne من قبل وجاييني bien dorés. انا هنا بغيتهم غير شوية clair، parce que la commande عندي باغينهم clair بالجنجلان، ما باغينهمش bien dorés، sûr باغي يفارسوهم ويعاودوا يدخلوهم يتحمروا في الكوشة. اما الا كان بغيتي ديري لهم la farce كما حنا نقولوا باردة تاع thon مايونيز و c'est-à-dire ما تعاوديش طيبيهم منه وهكا، دوغيهم غاية. وان شاء الله في رمضان ان شاء الله ربي قدرنا وكنا من الحي، ان شاء الله نشارك معكم وصفات تاع الحشو كيما حنا نقولوا تاع la farce. كاين واحد la farce ما تعاوديش طيبيها، هي خفيفة وسهلة وخاصة تتمشى مع الخدامات وكاع اللي ما عندهمش الوقت. حضري انت les cornets تاعك وخليهم، ومن بعديها تقعدي غير تعمري وخلاص. شفتوا هنا البنات انا خليتهم هنا bien dorés، هادوك درتهم بالجنجلان وهادو درتهم بالسانوج. المهم البنات كما وريت لكم شفتوا ال papier تاع الكرواسون، هاني طيبت فيه وعاود طيبت فيه يعني زوج مرات، وقعدت كي هو ما لصق لي ما والو. وهنا ديري في les boîtes تاوعك هادو بال stickers personnalisés، ولا ما عندكش عادي، ولا كل واحد ولاش متعود كيفاش يخدم مع les clients تاوعه. وهنايا la boîte درت فيها 10، ومن مانيش عارفه انا ما نبغيش نقول les prix parce que كل منطقة ولا كل ولاية وكل كيفاش يبيعها. Des fois انا هنا في نفس الحي اللي انا فيه وما نبيعوش كيف كيف. نتمنى ان شاء الله شرحي كان واضح ونكون فدتكم. يلا حبيباتي.